صباح الخير، كيفكم؟ أنا بشتغل بالتنظيفات. أنا متسهل على شغلي الصبح 5:30 بآخر شارع الفانتازي، بالنزلة اللي بتنفذك على الاستراد تبع الأسد. اثنين على موتوسيكل تعرضوا لي، عمرهم بال 24 سنة، واحد منهم مربي دقن هيك خفيفة، حاطين كمامات، زتوني على الموتوسيكل وسحب فرده علي وصار يقوص. يعطيكم العافية. أنا اللي صار معي حادثة ب 14/6 نهار الأربعاء 5:30 الصبح، آخر الفانتازي، هاي النزلة اللي بدي استلم فيها الاستراد. اثنين لحقوني على موتوسيكل وزتوني على الأرض، وبقوية السلاح الفرد سحب علي الفرد وصار يقوص علي، وأخذوا الموتوسيكل وراحوا. أنا بس بدي أقول له لأحمد للي معه إنه عندك مجال بعد ترجع الموتوسيكل، وأنا من وقت الحادثة لهلأ عم ببرم عليك. حي السلوم، موقف رقم 4 بالليلكي، صدقني لأني عرفتك مين أنت، وعندي صور وشو جنسيتك، وعندي صور بلا كمامة، وعم بلاحقك، صدقني ما عم بنام، عم بلاحقك. ححط رقم تليفوني وأعطيك فرصة إنك تدق لي وآخذ الموتوسيكل وتروح بحال سبيلك. وإذا بهيدي الفترة ما تواصلت معي ورديت الموتوسيكل، قسما بالله لخليك تندم مدى حياتك. ماشي.